السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم كاملين في هذا الفيديو في قناة عقارات ياسين. فيديو جديد مع عقار جديد، فيرما للبيع من نواحي مدينة بن سليمان، بالضبط 8 كيلومتر على ال centre ديال المدينه، 22 كيلومتر على مدينة بوزنيقه، 40 كيلومتر على مدينة الدار البيضاء. الطريق اللي كتجيب لها هي هذه، الطريق مقدم مزيان. مباشرة بعد الدخلة كنلقاو terrain ديال ال basket، المساحة الاجمالية ديالها هكتار وربع. من ناحية الوضعية القانونية ديال الاوراق، titre foncier بلا mise à jour، فراه كلشي داخل ال titre، الدار، البير، فكذلك كاين كوري خاص بالتربية ديال الاغنام. فيها فيلا bien finie، مصلوحه مزيان لا من الداخل لا من برا، فغادي نشوفوا ان شاء الله كلشي في الفيديو. اللي المساحة ديالها 160 متر. كاينين جوج ديال البيار، بير بلدي وبير صوندا، فراه الماء موجود وبوفره. كذلك كاينين اشجار ديال اللوز، فغادي نشوفوا ان شاء الله كلشي في الفيديو. هذه هي الدخلة ديالها، هاد la partie gazonnée اللي جات فيها الفيلا. كاين كذلك ال château ديال الماء. الموقع اللي جات فيه ايضا حداك الفيرمات، حداك السكان، فما جاتش معزولة. هذه هي الفيلا على اليمين، كما قلنا مصلوحه مزيان. نحاولوا نشوفوها من برا اولا. بالنسبة للناس اللي عندهم شي تساؤلات او اللي عنده شي طلب، سواء ارض فلاحية، ضيعه صغيرة كبيرة، نواحي مدينة بن سليمان، بوزنيقه، المحمدية، الدار البيضاء، الحمد لله كلشي موجود. ما عليكم الا تواصلوا معايا في رقم من الارقام اللي كتبان لكم في الفيديو. كما قلنا المساحة ديال الفيلا 160 متر، الفيلا اللي كنشوفوا فيها الان. غادي نحاولوا نشوفوا الضيعة من برا اولا، من الخارج، الكوري، الاشجار اللي كاينه. Les caméras de surveillance، les projecteurs كذلك كاين في جميع الجهات ديال الضيعة، كلشي مراقب. ال château ديال الماء هنايا. هذا الجانب الخلفي ديال الفيلا. كما كنشوفوا هنا ممكن الواحد يدير جليسه عائلية برا امام جريدة مباشرة. فاللي غادي ياخذها الاخوان هاد الضيعة فراه ما كاين ما تصلح، مباشرة تجي وتسكن. كذلك كتباع بالفراش ديالها. غادي نشوفوا ان شاء الله الفيلا من الداخل، غادي نخلي لكم بعض الصور. اي حاجة تشوفوها في الفيلا في الضيعة غادي تبقى معاها. غادي نشوفوا الان الجانب الخاص بالزراعه، فين كاينين الاشجار والكوري كذلك. فهذه هاد الاشجار كاملة الاخوان اشجار ديال اللوز حتى الاخر، فكاينه ازيد من 150 شجرة. هذا البير الاول كما قلنا كاينين جوج ديال البيار، واحد بلدي وبير صوندا. التذكير الاخوان كما قلنا المساحة الاجمالية هكتار وربع. من ناحية الوضعية القانونية ديال الاوراق، titre foncier بلا mise à jour، كلشي داخل البير الكوري، الاشجار كذلك. الفيلا المساحة ديالها 160 متر، كتوفر على جوج ديال البيار، واحد بلدي وبير صوندا. كذلك كاين terrain ديال ال basket في الدخلة كما شفنا في الاول ديال الفيديو. بالنسبة للموقع تقريبا 9 كيلومتر على مدينة بن سليمان، على ال centre ديال المدينة 9 أو 10 كيلومتر بالضبط على ال centre ديال المدينة. بالنسبة للثمن 300 مليون، ثمن قابل للنقاش بالنسبة للناس اللي تما. غادي نحاول نشوفوا الكوري كذلك. كذلك غادي نخلي لكم بعض الصور خاصة بالفيلا من الداخل. فبالنسبه للناس اللي مهتمة ما عليكم الا تواصلوا معي في الارقام اللي كتبان لكم في الفيديو، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، ومرحبا بكم كاملين ونخليكم مع الصور.